السلام عليكم، مرحبا بكم. سي إدريس، مرحبا. السلام عليكم. كل سنة وأنت طيب. مرحبا إدريس، نعرف بيه. الله يبارك فيك. ياك واحد ولا ديال شي سين. أنا سي إدريس، أنا ما كيبانش ليا دابا. امم سي إدريس، كتسمع؟ دابا وي وي سي بون؟ كنسمع دابا كنسمع. كتبان ليا. بوتيتر وي، بوتيتر تري بيان، بوتيتر تري بيان. بوتيتر جو دوا شونجي دو كونيكسيون جو بونس ولا شي حاجه. دابا كيبان مزيان. سوبر. عافاكم الدراري البنات، إلا كتسمعونا عافاكم ديروا شي واحد ولا شي سين. السي إدريس، مرحبا بك معنا وشكرا بزاف، استجبتي للدعوة. ونهار كبير هذا، شكرا شكرا. والسي إدريس تبارك الله سمية كبيرة وقديمة تبارك الله في المارشي. الله يحفظك، شكرا، بارك الله فيك. بارك الله فيك. عافاكم، بارتاجيو تري بيان تري بيان. دونك الصوت مسموع، الصوت مسموع. سي بون تري بيان. عافاكم بارتاجيو، مونسيون زامي ديالكم. كاين اللي كيكون مازال نسى. معنا هاد الليله سي إدريس اللباط. سي إدريس اللباط جو كونسيدير بيرسونيلمون واحد اسم كبير في في المارشي، في الويب ماروكان وفي الويب دو مانيير جينيرال. دونك كنتشرفوا بسي إدريس اللباط صراحه، وبالاكسبيريونس الكبيره ديالو. او مو انا بعدا عارف اديكا ميديا من 2004 بحال هكاك. ديجا تكون تكريات قبل. داكور سي إدريس، مرحبا بك وشكرا بزاف. عطينا اون بريزونطاسيون شكون هو السي إدريس اللباط. واخا شكرا بعدا، ميرسي بوكو بعدا حيت العفو، مرحبا. دونك موفي انفيتي في هاد الليله باش نتشاركوا شويه مع لي زامي والناس اللي كيتبعوك، وهذا شويه العفو، مرحبا، بارابور على الشرف دي لي. كاميديا وداكشي اللي بون ناقشوا على بزاف د الحوايج. آه، Ouais. Bon, اللي ما تيعرفنيش، دونك سميتي دريس الباط، دونك je suis père de deux petits enfants, deux garçons. تبارك الله، الله يسلمك. Donc j'ai cofondé ADK Media, donc ماشي بوحدي. Je suis cofondateur de l'ADK Media depuis 2006. Donc mais قبل من 2006 il y avait un autre site web اللي كنا كنديرو فيه en plus de l'hébergement, du développement web, du design graphique, شوية de la calligraphie arabe aussi. Donc le site, on l'avait lancé en 2002. Donc بديت لك من الاخر. Mais Ouais. personnellement بغيت نقول لك le tout premier site web اللي صايبته وتخلصت عليه c'était في la fin ديال les années 2000 ولا ديال l'année 2000 ولا قول حسبها على 2001. دونك تما كانت لو ديبار ديال بصح. Donc كيف ما قلت لك au départ on avait واحد un autre site web قبل ما تكون l'entreprise ADK Media. Donc هذاك c'était essentiellement du freelance, du télétravail, donc du travail مع des agences برا essentiellement في les États-Unis ولا كانوا في la Suisse, كانوا même في la Nouvelle-Zélande, فرنسا. Mais مع les États-Unis بزاف. Après on avait créé واحد le site web pour la ville de Jdida, puisque حنايا كنا بدينا بجديدة, qui s'appelle كان eljadida.ma. من بعد كنا خدينا le domaine eljadida.com ولا سميتو eljadida.com, c'était en 2004. Donc en 2006 on avait créé l'entreprise. Donc l'entreprise كنا تاني في الاول on avait commencé en faisant du tout, donc l'hébergement, le développement et tout ce qui va avec. شويه الجرافيك عاوتاني on avait gardé avec le service de le design graphique وهذا. Et jusqu'à 2012. Donc 2012
كانت هذيك الساعه le cloud il était à la mode وهذا on avait lancé la plateforme cloud ديالنا qui était propre à nous et on s'est dit on se spécialise sur l'hébergement. Donc l'hébergement, la vente de nom de domaine, les certificats SSL, c'est ce qu'on fait là, حتى لدابا. Donc انا قلت لك هذا الباساج بالزربه donc c'est ce qu'on fait jusqu'à maintenant. Donc c'est l'hébergement et l'hébergement web, que ce soit du mutualisé, des serveurs ou même l'infogérance de serveurs, les noms de domaine, les certificats et outils de sécurité. Donc actuellement on gère presque 17 000 plus que 17 000 clients. Essentiellement au Maghreb, dans quelques pays africains, et un petit peu partout dans le monde. Et voilà. Donc, en résumé, c'est ce qu'on fait. Mais personnellement, puisque Live il est axé à la plus que ADK Media, donc personnellement, en plus de ADK Media, donc peut-être كاينين بزاف ديال الناس اللي في الويب اللي كنعرفهم وشي يعرفوني سي جو سو تري اكتيف في الويب في les activités qui sont liées à l'entrepreneuriat ou au web en général. واخا l'activité ديالي نقصات شويه par rapport لداكشي اللي كنت كندير شحال هذا jusqu'à 2015 ou la 2016, donc je tournais un petit peu partout les conférences, les événements qui sont liés peut-être beaucoup plus à l'entrepreneuriat que le digital. Je me suis concentré à le local. Donc actuellement, par exemple, dans la région de Jdida, je suis vice-président du réseau Entreprendre, la section de Jdida, et aussi je suis trésorier et président de la commission la promotion de l'entrepreneuriat في la CGM ديال جديدة سيدي بني. Donc j'ai gardé avec le lien مع جديدة واخا حنا دابا كنخدموا nos bureaux sont plus à Casa que جديدة. Donc il y a un bureau à Casa, il y a un bureau à جديدة, mais j'ai gardé le lien مع جديدة. Donc il y a شي حد qui a parlé de Startup Weekend. Donc je connais Startup Weekend, oui. J'ai fait presque je pense, je me rappelle plus, une quinzaine ou là de Startup Weekend en tant que coach مع بزاف ديال les amis qui sont aussi touchés par de la fibre associative. Donc on se déplace بزاف مع des événements بحال Startup Weekend, بحال TechCamp, بحال les événements مع سيد, مع بزاف مع إنجاز المغرب, بزاف les associations qui œuvrent pour l'entrepreneuriat, pour la promotion de l'entrepreneuriat, pour les moi, je dirais pas seulement pour les jeunes, hein, comme je dis les jeunes, mais toutes les personnes qui sont vraiment intéressées par créer une entreprise ou l'entrepreneuriat en général. Voilà. D'accord. سوبر سي دريس نرجع بك شويه للور. قبل لافونتور ديال اديكا ميديا وقبل لافونتور ديال لا سوسيتي ديزون اللي كانت هي لا سوسيتي مير ديال اديكا ميديا بغينا نقولوا قبل كيفاش جات الفكره كيفاش فكرتوا واش ما كانوش دي دوت واش ما خفتوش شحال دالكم هذا التفكير وسورتو انا كنعقل في ديك الوقيته يعني ما عرفتش انا كنعقل لكم نتوما بعدا اللي كنتوا يعني مقادين يعني الوحيدين في السوق اللي كنت كنشوف انا ديجا خديت منكم بليزيور سيرفيس على ليبوك واش ما كنتوش خايفين ان المغرب مازال ديك الساعه ما كانش العقليه ديال ليبرجمون اي تو ايتترا بون انا نقول لك واحد القضيه من غير المغرب انا نقول لك هذاك لو بروميير بونكير اللي مشينا عنده بور كري مي كونط اون فولي كري لونتربريز البروميير بونكير ضحك عليه ملي قلنا ليه فوالا باسكو انا كومونسي في لا فيل ديال جديده اي لو بروميير بونكير اللي مشينا عنده شاف لو ستاتيو ديال لونتربريز وهذا قال لنا شنو هي لاكتيفيتي قلنا ليه فوالا راه ديفلوبمون ويب ليبرجمون هذا ويبدا يضحك قال لك يضحك قلنا لي مالك قال لك زعما هادشي جديده قلنا لي لا راه ماشي جديده راه في العالم كله حنا ما نخدموش مع سي فري باغ l'activité ديالنا il est heureusement qu'elle est 100% digitale
Donc, puisqu'elle est 100% digitale, tout le process de vente, de service client, même le marketing, voilà, tout est digital. Donc, عطينا حنا غير كابل ديال الانترنت حطنا في المريخ نخدموا. Donc, on n'a pas de Ouais, souci. ouais. Donc, هذه واحدة من لي زانيكدوت اللي باقيين عاقلين عليها. Donc, ديما ما عمرنا ما نساوها. Par rapport les débuts, انا نقول لك les débuts, انا ce que j'ai appris ou là ce que j'ai vu pour كاع les entrepreneurs اللي تيبداو من زيرو راه ils se posent pas la question. راه سوا فيك عندك ولا ما عندكش، هذيك لا فيبر ديال لونتربرونور سوا عندك ولا ما عندكش. كون tu commences راه tu commences راك تلاح وصافي. Le il y a pas de secret ولا de recette magique ولا هذا. راه شتي انا نعطيك ان اكزومبل. شي باش كنكونوا صغار وكيكون مثلا كيفاش كان واحد الوقيته كيجي العيد وكيخرجوا لنا الدراري في الدرب، كاين واحد جوج ولا ثلاثه كيكونوا تيبيعوا سلو. عرفتي هذاك السلو اللي تيصايبوا هذا تيبيعوا هذوك الثلاثه. هذوك علاش كيكونوا غير ثلاثه وما تيكونش 20 واحد اللي كيكونوا في ديك الحومه ولا غير. فهمتي؟ دونك سي لا ميم والدرب شوز. عامر. سي لا ميم شوز. دونك راه سوا عندك ولا سوا كاينه عندك هذيك لا فيبر ولا ما عندكش. داكور. من غير هذا الشيء كاين اللي ماشي بحال مثلا حنايا. لا انا لا مون بارتنير اللي هو كي اوسي مون فخير. لا انا لا مون اسوسيي كنا ديما واخا دوزنا ان بتي بو دو سالاريا في الاول، شوز كي نورمال. فواحد الوقيته اللي كتقول بانه خص ضروري ان ديبي ان ديبار. مي ابخي صافي يا كيلكو زاني صافي كتقول صافي موا واخا حنا كنا ميم كنا خدامين هكا وهكا. كتبقى ديما في هذيك القضيه ديال انك خصك ضروري تكون ميتر دو طون ديستان. كتاخذ سميتو خصك ضروري كيك شوز افير. بحال دابا حنايا باقي لحد الان انا دابا مازال في البيرو ما تنقدرش نجلس سون غيان فير. فهمتي؟ ما تقدرش تحطني انا في ان بيرو كناخذ ان سالير في الاخر ديال الشهر ونرتاح فيه ونتم غادي. ديما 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 المغامره. ديما خص شي حاجه جديده، خصك تلاقى مع ناس جداد، خصك وهادشي جو بونس سيتي بوتيتر مون بير الله يرحمه هو اللي علمو لينا فاش كان حتى هو خدام. سي lui aussi il était comme ça. Donc حتى هو كان عنده il faisait c'était un calligraphe très connu الحمد لله في المغرب. Et il avait un atelier de la publicité, ouais. Donc on travaillait beaucoup avec lui هذا. دونك من تما جو بونس تعلمنا هذاك انه خصك تخدم بيديك وخصك تجيب فلوس بوحدك تعول على حتى واحد. فهمتي؟ دونك لكن سيتي سمح سا. لي فازي. لكن من كنقولوا اون افونتور، هاد المغامره ضروري دازت عليكم ايام اللي كتكون صعيبه. ضروري بيان سور. كيفاش؟ بيان سور حيت الى نورمالمون كون tu es entrepreneur راه tu as des concurrents, tu as un marché. دونك اللي كيحكم عليك هو لو مارشي. لو مارشي كيتقلب. il y a des éléments plus que حنايا باغ اكزومبل نقول لك حنا في الديجيتال ولا في لو موند ديال ليبرجمون on a une concurrence interne, une concurrence externe qui est très féroce. فهمتيني؟ عندك خصك توجور تكون اون في لا في ديما تعرف لي نوفيل تكنولوجي تكون متبعهم. et tout ça réuni, tu dois entretenir les clients اللي عندك déjà باش ما يهربوش لك بلاصه اخرى. Tu comprends? Donc du coup, tu es toujours en mode réflexion, modification, test ديما. الحوايج اللي كيوقعوا كيكونوا صعاب عليك مثلا هو كون ملي كيجي واحد الوقت كتقول مثلا هاد لو تروك داروا وحدين الاخرين خصني انا نديرو اولا لو مارشي مثلا باسكو اون بارلي اون ريفيان توجور او مارشي. دونك لو مارشي بارفوا كيجي عندك مثلا دي كليون كتحس بهم انهم تيمشيو لواحد البلاصه اخرى لانه لقاو باغ اكزومبل رخاص ولا لقاو باغ اكزومبل احسن ولا لقاو. فهمتي؟ دونك يا دي مومون كوم سا tu te sens de ما نقولش لك ديباسي مي tu sens qu'il y a du changement du marché. خصك تبقى تا غادي تابع. فهمتي؟ ما نقولش لك parfois هادوك لي
لي سوسي دوردر فينانسيي ولا دي سوسي مثلا في الريكروتمون ولا هادو كاينين عند كاع لي سوسيتي. Ça passe par des hauts et des bas. مثلا في الريكروتمون il y a le turnover عند كاع لي زونتربريز دابا في الديجيتال ولا طالع لانه كاين لو مارشي دو ترافاي كيتقلب، كاين مثلا لي زومبلوي تيكون جالس تيقلب وتيقلب بلاصه اخرى، فهمتيني. دونك يا بوكو ديليمون اللي خاص مثلا انت اون طونك que gestionnaire ou la gérant d'une entreprise que tu dois prévoir ou tu dois veiller à ce que ça soit toujours stable واخا يكون مثلا le marché تخربق ولا اون interne l'entreprise واش غادا مزيان ولا ما غاداش مزيان، فهمتي. دونك سي هذه الحياه ديال l'entrepreneur سي toujours en mouvement. داكور. كاين واحد لا كيسيون قال لك الا بغيتي تختصر لونتربرونيا او ماروك في ان مو ولا اون فراز ديزون، وانا نقدر نزيد لك واحد كيسيون حتى انا معاها اون انكس اللي هي واش مازال كاين ما يدار في المغرب ولا صافي على تسدوا البيبان في لونتربرونيا ماشي نهار. هو بعد السؤال الاول هذا الشيء ديال اختزروا في كلمه انا ما صعيب عليا ما نكذبش عليك. حيت لونتربرونيا في المغرب راه بحال لونتربرونيا في بلايص اخرين، غير كل بلاصه ولا سبيسيفيسيتي ديالها. دونك انا دونك جي بو فيزيتي الحمد لله بوكو دو بيي اي بارفوا سي توجور سي لي ميم سي لي ميم بريوكوباسيون، فهمتي. سي لي ميم بريوكوباسيون واخا يكونوا مثلا كنقولوا بان دي بيي وحدين اخرين فايتيننا في لاكومبانيمون، فايتيننا في المناخ ديال الاعمال بصفه عامه وهذا، مي كاينين شي حوايج اللي كنشتركوا فيهم مع واحد اخرين، بحال مثلا بور كومون اتاكي لو مارشي، كومون افوار طون بروميير كليون ملي كتبدا. ماشي كنهضر على واحد يلاه بدا، كيفاش تكون مثلا نتايا عندك واحد التنافسيه بارابور لو مارشي، كيفاش تلقى الوقت المناسب فين تلونسي البروجي ديالك، ولا امتى واش البرودوي اللي كتبيع ولا لو بروجي ديالك مناسب لهذوك الناس اللي انت عزلتي انك تخدم معاهم. بحال مثلا حنا في المغرب فيو لي ليميتاسيون بارابور لي مود دو بايمون ولا بارابور مثلا le type de client اللي عندنا en général on est limité à ce qu'on peut vendre juste. مش غنقول لك اون بو فوندر جوست في المغرب، حنا الحمد لله نقدروا نبيعوا فين ما كان، مي باغ اكزومبل ما تقدرش تبيع في تونس، ما تقدرش تبيع في الجزائر لانهم ما يقدروش هما يخلصوك، فهمتي. مثلا بحال هاد لي ليميتاسيون عندنا حنايا، مثلا لي بيي اللي حنا حداهم ومقاسمين معنا لا كولتور، باسكو بور فوندر شي حد شي حاجه راه ما كيشريش من عندك ان برودوي، راه كيشريك، راه بحال كيشريك انت، كيشري اون ريلاسيون كليون، خصو يثق فيك انت، خصو يعرفك، خصو يحسبك بانك توي فحالو، كتبادل معاه لي فالور، كتبادل معاه الطريقه ديال التفكير، فاش غيبغي سيبور تكنيك خصو يعيط لك يهضر معاك بالعربيه ولا بالفرونسي ولا هذا تجاوبو، فهمتيني. العيد الكبير يعرفك مساج، كيعرفك بانك راه ما خدامش حتى هو راه ما خدامش، فهمتيني. سي دي شوز كولتوريل اللي ان كليون بحالو خاصو يكون كيفهمك. انا كما قلت لك باش نرجع لك الليده ديالي، هو انه مثلا حنا غير في ان مارشي اللي حدانا ما كنقدروش نبيعوا فيه. علاش؟ حيت هما ما تيقدروش يخلصونا نيشان. باغ اكزومبل حنا اون دي كليون اون الجيري ولا اون تونيزي، بور نو بايي خصو يكون عنده باي بال ولا خصو يكون عنده اون كارت اترونجير ولا يخلصك اترافير شي حد في اوروبا ولا شي حاجه. دونك ماشي بحال الا جا هو وتكون عنده ان موين دو بايمون كي تري سامبل تري فاسيل يقدر يخلصك، فهمتي. هادو باغمي لي ليميتاسيون اللي كاين. السيد اللي سول بوغ باش نديروا لونتربرونور في المغرب اون ان سول بون، نقول اسمح لي انه ما نقدرش نجاوب على السؤال. مي لا كيستيون ديالك انت نسيتها شوقي، والله اسمح لي. لا مش لا ديجا راه جاوبتي على الجزء الكبير منها، داكا. لان معنا دابا بزاف ديال الشباب دراري وبنات صراحه كيفكروا في لي ستارت اب لونتربرونيا، وكاين كيسيون كيقول باغ كوا كومونسي، وشنو غندير وشنو كيدار، واش فعلا المنافسه وصافي راه ما يمكنش. قلتي لي على المغرب واش تصدات. لا المغرب عمره ما يتصد الحمد لله. واخا حنا كنقول واخا، اسمح لي قاطعتك باش نرجع للسؤال. واخا حنايا اللي غنقدر نقول لك هو انه حنا اون مارشي كي تري بوتي بارابور اللي بارابور داكشي اللي نقدروا نديروا حنايا واللي نقدروا نتنافسوا فيه ونقدروا، فهمتيني. الماروك اللي سان مارشي كي بوتي، حنا كنهضر على الدومين ديالنا حنايا، راه بحال وصلنا
شنو نقول لك وصلنا لي ليميت ديال لو مارشي مي بارابور لداكشي اللي حنا باغيين نطمحوا نوصلوا ليه وهذا سي بوتي بارابور سي سكون بوتي، بو فير حنا. ولكن واش واحد اللي صغير خصو يبدا بداك المارشي لي بوتي نيت؟ لا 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 هي سي نو، كيستيون دو برودوي et ولا استراتيجيه ديال de البيزنس. est-ce qu'on appelle le market fit par rapport au produit ou le marché اللي هو باغي qu'il veut toucher هو. إلا كانت عنده هو une petite population و le produit ديالو خدام غير لهاديك la petite population راه peut-être المشكل راه في البرودوي بليس كو لو مارشي. مي سي مثلا عنده هو quelque chose une commodité مثلا غيبيع je sais pas quelque chose que tout le monde utilise راه يقدر يتوشي ديك الساعه مارشي بلو غرو. داكور. داكور. وي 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 وي. دونك انت سي ادريس كتقول ان المارشي مفتوح، يعني المارشي ديجيتال ديزون مفتوح دابا. نقول لك يعني دابا كاين ان غران بروبليم عندنا دابا في المغرب باسكو حنايا اون فوا سا شاك جور سي لي كليون مثلا كي فول كريي دي سيت ويب. هي سي سامبل سي فاسيل سي ستوبيد. ان كليون يفو كريي ان سيت ويب فين يمشي دابا؟ فين يمشي؟ يمشي عند يمشي عند دي زاجونس كبار ولا دي زاجونس صغار ولا حيت لو كليون شنو كيشوف ان مارشي اللي مخربق pour le même site web il envoie des devis il va recevoir 2000 dirhams il va recevoir 20 000 dirhams alors فين غيمشي لو كليون تيعرف والو دونك peut-être سي عندنا واحد الازمه اخرى ديال لو كونتوني ايدوكاتيف بارابور او كليون فهمتي لو كونتوني ايدوكاتيف بارابور اللي qui va éduquer le client pour faire la différence entre un bon site web et un site web moins performant ولا فهمتي. عندنا مشكل عاوتاني ديال لي ديفلوبور كي يوتيليز مثلا دي سي ام اس سون سافوار لي زوتيليزي فهمتيني. بون هذا حلينا غير هذا القوس ما بغيناش ندخلوا حنايا في هاد لي ديتاي ما حلينا هاد لي بارونتيز بارابور لون سول بروبليماتيك اللي ساهله في المارشي هي اون بوتيت سوسيتي ولا اون سوسيتي موين كي فو كريا مثلا ان تروك فهمتي. دونك فوالا دونك اللي بغى يبدا راه غير يبدا حيت مثلا انا نعطيك واحد ليكزامبل واحد ليدي بلوتو هي دي جون كي فيل كومونسي مثلا صافي تيقول فوالا هذه هي لا ليميت ديالو il se fixe une limite في الديبار. ما عرفتش واش كنتي كتسمعني ولا لا باسكو لا دابا عاد كنسمعك. D'accord. Donc, قلت لك كاين des personnes ou là des porteurs de projets, on va les appeler porteurs de projets, là, des entrepreneurs qui créent par exemple un produit et pour un marché bien déterminé où il se fixe واحد l'idée على هذاك لو مارشي ولا على هذاك لو برودوي صافي وتيبدا خدام في لو برودوي ديالو وتيبقى غادي ماشي تيمشي ايتاب باغ ايتاب ماشي كيمشي بشويه بشويه يكري ان بوتي تروك il le teste ويعاود ثاني ياخذ لو روتور ديال لي كليون يزيد عليه شويه il le teste ياخذ لو روتور ديال لي كليون حتى يوصل لان ريزولطا اللي كي بون ويبقى ديما يعاود هاد ليتيراسيون يصايب شويه يتيستي ياخذ يصايب شويه يتيستي. كاين بعض المرات كاين اللي كيبقى يصاوب في ان برودوي مثلا حنا الا هضرنا على الويب سي جينيرالمون دو لابليكاتيف مثلا لابليكاسيون خدام فيها عام ولا عام ونص هو كيديفلوبي فيها alors qu'il pourrait développer juste un truc un mois il le lance il teste quelques fonctionnalités صغار يبقى يبدل ويبقى يدير لي زيتيراسيون اللي هضرنا عليهم. دونك هادو سي دي زيرور اللي كنت كنشوف بزاف الناس وباقي كاينين بزاف الناس كيديروا. كاين ثاني اللي كياخذ فكره في راسو تيبقى شاده في راسو غيقسمها مع حتى واحد تيقول لك انا جو فو بارلي دو مون ايدي ا بيرسون ياخذوا لي الفكره ويلي على ياخذوا لك الفكره ديالك راه تلقى 30,000 واحد ماشي غير انت وحدك راه المهم هو هذاك اللي غادي يمشي وغادي يهضر وغيهضر مع الناس ويطرح الفكره وياخذ دي زيدي ويمشي يهضر مع لا سيبل ديالو
surtout la سيلي بحال مثلا هذا سي ان تروك كون فوزي في ستارت اب باسكو ستارت اب ويكاند الشعار ديالو سي get out of the building ما تبقاش غير جالس مع بلاصتك وكتسنى انه ماشي كتسنى ما كتسنى في والو جالس في بلاصتك عندك واحد الفكره في راسك كتقول لا صافي راه هي هادي وتبقى جالس خدام لا راه خصك تخرج فاليدي لي زيدي وي اسمح لي قاطعتك السي دريس على فكره بزاف الناس ما عارفينش ستارت اب ويكاند الا بغيتي الا ممكن تعطينا واحد ديسكريبسيون عليها d'accord donc Startup Weekend ouais, normalement c'est un événement qui s'organise au niveau mondial في كل مدينه elle peut organiser un startup weekend ديالها مثلا في المغرب حنا عندنا une association qui s'appelle Startup Maroc هي اللي elle organise les startup weekend في المغرب كان Startup Weekend c'est un événement اللي كيدوز في الجمعه السبت والحد donc ça commence الجمعه في العشيه et ça finit الحد في العشيه donc disons هذوك لي 48 heures ولا لا شحال ديال الساعات il y a des équipes كيكون عندهم des idées ou تيكونوا des coachs ولا des entrepreneurs اللي déjà عندهم des entreprises اللي تيعاونوهم pour challenger leur idée et sortir avec un business model juste un business model qui est qui tient la route donc هاد l'établissement ديال هاد البيزنس موديل كيعتمد على واحد الكانفا معروف فيه 9 كاز اللي كيقسموا toute l'activité ديال l'entreprise خاص تكون une cohérence entre toutes les cases بحال مثلا le client مع البرودوي مع la proposition de valeur مع la structure de coût مع la structure de مع la structure des recettes وهذا و ça c'est quelque chose اللي كيخدموا به الناس ماشي غير في ستارت اب راه حتى في لا كونستركسيون ديال تو بروجي تقدر تخدم كاين بزاف لي كانفا غير كاين واحد لو بيزنس موديل كانفاس هذاك هو اللي بلوز يوتيليزي اللي فيه لي 9 كاز هو اللي كنا كنخدموا به في ستارت اب داكور كاين اللي كيسول السي دريس كيقول لك هذا السؤال تكرر من قبيله بزاف المرات كيقول لك كومون افوار دي بارتناريا او لا بعض الناس خلينا نخليوها هكا بارتناريا سورتو الشباب كيسولوا على الفاندين التمويل الفينانسمون لي بارتناريا ما عندهم علاقه بالفينانسمون فوالا هو بزاف كيقصدوا الفاندين ولكن المهم حنا خلينا نهضروا عليهم بجوج وانا في المغرب كاين دابا لي تيب لي فينانسمون وراه كلشي عارف كاين بزاف لي تيب فينانس لي سميتو لو فينانسمون ديال لي بيزنس انجلز كاين قليل في المغرب دونك حنا غنسمي نقدروا نقول لك بون il faut savoir بعدا de quoi on parle واش on parle باسكو ملي كنهضروا على ان ستارت اب واش غنهضروا عليها بالمفهوم الامريكي ولا بالمفهوم المغربي باسكو كونط اون دي ستارت اب في المغرب سي اي شركه ناشئه باقا صغيره يلاه بدات quand on parle start-up à l'américaine, c'est une entreprise qui propose un service, on dirait, nouveau, là, innovant, là, qui est un environnement incertain. C'est une chose جديدة qui navigue à vue. Il ne peut pas faire de business plan, on a des projections, là, se basant, il a une expérience similaire. Donc, il a pris في المغرب ونهضروا على شركة ناشئة يلاه باديه اش غنقول لك كاين الاغلبيه الساحقه كتمشي بسكون ابل بوت سترابين هو انك كتصرف الشركه كتصرف على راسها من المداخل ديالها بحال مثلا حنايا اون كومونسي كوم سا دونك بدينا بدي بروجي صغار التمويل ديالنا بدا بحال هكا كنا اون ديفلوبي دي سيت ويب ولا اون فوزي دي بريستاسيون دو سيرفيس ولا هذا وهذوك الفلوس كنا هما اللي كنا انفيستي ما كناش كنتخلصوا بوندون واحد العامين ولا 3 سنين وحنا خدامين غير هكاك فهمتيني كتخلص بشويه غير باش تعيش كتقول تتوقف الشركه على رجليها فهمت تو انفيستي وكتبقى غادي هذا هو البوت سترابين بغيتي ان بيزنس انجل مثلا راه كيجي كيحط لك واحد
حسب لي ليفاليواسيون اللي انا غير كنبسطوا الامور Ouais, ouais, ouais. بحال غتسمي انت من الشكاره تو فا ايفالوي لونتربريز وتقول لي انايا انا كنسوا 100 مليون غيقول لك انا نعطيك 50 مليون ها بلي سيدي 50 مليون سيدي في الاخر ديال العام انا نعطيك 30% ديال الربح مثلا ولا 40% ولا انت غادي فهمتي بحال باش نبسطوا الامور Ouais, دونك ماشي ouais, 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 الحساب ولكن ouais, ouais. سا تو بيرمي دالي بلو فيت فهمتي كاين واحد الناس مثلا واحد الفكره ديال الناس كاين اللي تيقول لك انا جو بيرسون كو بيرسون نغونتر في الكابيتال ديالي انا باغي ناخذ انا 100% تبقى ديالي ونبقى غادي بشويه بشويه حيت كاينين دي بروجي بحال مثلا ماشي بحال كيما درنا حنا كاين دي بروجي اللي خصهم الفلوس خصو ان انفستيسمون كبير خصو هذاك مثلا غتقول ليه سير اللهم يكون عندك 80% ولا 60% ديال شي حاجه احسن من 100% ديال والو بصح فهمتيني يلاه ماشي حد يجي يلتو فينانس ياخذ من عندك واحد 30% ولا 25% ديال لونتربريز من بعد راه غيخرج اللي غيخرج هذيك الساعه في لا سورتي راه كتقدر تعاودو من بعد كاين ثاني لو تيب دو فينانسمون الاخر اللي هو مثلا في لي زاسوسياسيون بحال غيزو اونتربروندر ولا داك لي بروجي اللي ما خصهمش فلوس بزاف مثلا جوسكا 100,000 درهم ولا كانوا جوج مثلا جوسكا 150,000 درهم هذا سي ان بري سي ان كريدي ولكن ا 0% سي ان بري دونور ما فيه اوكان فري سوبليمونتير ولا هذا سي بحال كيعطيوك واحد في ريزو اونتربروندر عندنا دي لوغيا بزاف الحمد لله qui ont commencé comme ça donc كياخذ ان فينانسمون ا 0% avec un différé كيبدا يردو حتى après un an سي با ان كريدي ديال لا بنك ولا هذا سي ان اسوسياسيون اللي كتعطيه وكاين عاوتاني هادشي اللي بدا دابا ديال لي هذا ديال هاد الكريدي اللي داروا دابا ديال الانطلاق وهذا دونك هذا ما سي سا ريست ان كريدي زعما ما نهضروش عليه كاين عاوتاني دي بحال لي فون ديال لا سي سي جي ديال انوف انفست انوف ايديا سي لا ميم شوز كو داكشي دو ريزو اونتربرون غير هو كاين اون بارتي مثلا كيعطيو دي دون تعطيو دي دون على ليدي بور بيرميتر l'entrepreneur de réaliser avec son prototype ou de commencer à travailler. Donc, هادشي اللي كاين دابا عندنا في المغرب. داكور وبالنسبه للبارتناريا كيقول لك كومون ديكروشي دي بارتناريا في الاول انت مازال صغير بوتيتر انا نقول لك بوتيتر خص الواحد في الاول ملي يكون باقي صغير يعطي حوايج فابور pour avoir des références pour avoir des partenaires donc غير يعطي فهمتي الا ما عطيتيش شي حاجه راه ما كتاخذ والو من بعد بحال مثلا جو سي با les partenariats par exemple avec des événements مثلا تقدر تعطي ان échange de services وبالمقابل تقدر تاخذ مثلا ان اسباس ان لوغو ولا ان ستاند ولا في ان ايفينمون ولا هذا دونك سي الوغ كو واحد اخر خصو يخلص عليها الفلوس باش ياخذها دونك اللي ما كانش عندك فلوس تقدر تعطي ان ايشونج دو سيرفيس لي بارتناريا ا لون تيرم تيجيو من الصراحه تيجيو من المعقول دونك الا كنتي انت مثلا كيلكان ما عرفتش واش هذا الشيء غيجاوب على السؤال ولا لا مي غالبا هكا كوم سا كسا سباس راه الانسان اللي كيكون معقول كي اون بون ريبوتاسيون تيحافظ على هذيك لا بون ريبوتاسيون ديالو وهذا راه دائما الناس تيجيو عنده سوا بور اشتي دي سيرفيس سوا بور دوموندي دي بارتنار بلا ما تمشي تتقلب راه الناس هما غيجيو يقلبوا. Donc, s'il y a une question plus précise, je pourrais y répondre. Mais c'est une réponse qui est une question qui est très, très large. سمعتيني يا سي شوقي؟ لا كونيكسيون كانت ثقيله واحد شويه بدلتها باش سوبر قالت لك لقيت واحد لا كيستيون اسكيل يا دي اون اوغمونطاسيون ديال لي نون دو دومين بو ام وحنا يلاه هبطنا لي بري مابقاوش غيطلعوا صافي تبارك الله عليكم دونك كلشي دابا لي بري ديال لي بو ام بون
كانت واحد الوقيته كانوا لي بري طالعين، مي دابا جو بونس بليزيور بريستاتير ils ont baissé les prix، ماشي غير حنا. تخي بيان. وصراحه هاد القضيه انا لمستها في الاول فيكم سيتي هاد القضيه ديال لا كومبيتونس ولا كاليتي ديال السيرفيس وديال السيبور. انا تفاجات ديك الساعه ليبوك، انا نقول لك بين 2004 و 2005 2006 تما وصافي. شفت سيرفيس زوين وسيبور زوين ودغيا كنقول واش هادشي في المغرب ما يمكنش. لكن من بعد لقيت نو، الناس نو معقولين، هادشي داكشي سبحان الله كتلمسو في العلاقه وكتبقى مرتاح. ديك الساعه انت براسك كتريكوموندي لو سيرفيس ولا سوسيتي الناس وحدين اخرين. سي سا بصح. انا عاقل بالضبط علاش فاجئني فعلا داكشي في ديك الوقيته. نقدر دابا ما يفاجئش الناس وحدين اخرين اللي كي ديك الوقيته، ما فاجئني انا السوسيتي لهباده وبهذه الطريقه وبهذا الشكل. ايوا شنو نقول لك، يا سكون ابل هذاك لو بون سونس. فهمتي لو بون سونس راه سواء عندك سواء ما عندك. الا كنتي باغ اكزومبل كتحاول تاخذ لي بون براتيك من الناس اللي سبقوك، سورتو او ديبار ديما كتحاول انك تشوف لي بون براتيك فين مشيتي. ماشي عيب، تنقولها ماشي عيب. العيب هو انك دير دي كوبي كولي بيت، فهمتي. اللي مزيان واللي كيديروا كل شيء تقريبا سي دو بنش ماركي لي بون براتيك في لو موند اونتي. حنا بوتيتر هذيك التجربه ديالنا اللي كنا دوزنا في الاول اون طونك دي بريستاتير بور دي سوسيتي اترونجير، علمتنا هذيك الطريقه ديال الخدمه ديالهم وطريقه التعامل ديالهم وهذا. وكتقول بانه في الصراحه سي جوست دو بون سونس، انه ملي كتبغي دير شي حاجه كديرها من نيتك. وداك الشيء راه كاين ماشي كاين غير عند الناس اللي على دي سوسيتي اللي برا وهذا. داك الشيء راه عندنا في الدين ديالنا نورمالمون، راه ملي كتقن الحاجه راه تسدي ربي كيرضي عليك. ملي كدير شي حاجه انك ما باغيش الخير، باغي غير الخير للناس وباغي غير دير غير حاجه مزيانه واللي غير ضاو عليها الناس وراضي عليها انت، راه الحياه كتبقى غادا مزيانه غير بوحدها. ما غتلقاش عوائق قدامك والناس كلهم غادي يجيو عندك كما قلتي انت يتريكوموند، لانك كدير حاجه مزيانه وخدمه مزيانه. ما كتنويش شي حاجه خايبه عند شي حد على شي حد اخر، ولا تسرق شي حد ولا تدير شي واحد ديالو ولا تقولب شي كليان ولا فهمتيني. دونك سيسكو هادشي كان الا ما كنتيش انت اون طونك شيف دونتربريز بحال هكاك، راه الناس اللي خدامين معاك راه ما يتعلموهاش من بلاصه اخرى، راه خصهم يتعلموها منك انت. واللي كليون ديالك حتى هما كيتعلموها منك انت. ملي كتجي سي انا بالنسبه لي لا ديفينيسيون ديال ان بروفيسيونيل غير لي سامبل. ان بروفيسيونيل هو اللي كتكون عنده كلمه واحده صافي، قال لك هذه كاينه ما كايناش ما نجيش انا نصعب عليك ونقول لك لا هذه ما نقدرش نديرها باش تزيد شويه تخلص شويه ولا هذا ولا عاد كتولي كاينه. بحال خاصك تدور معايا انا باش نصايب لك وراقي، فهمتيني. لا ما هذه سي با بوسيبل. لا شوف هذه سي بوسيبل سي با بوسيبل دابا ونقدروا نديروا من بعد. راه سي صا لو كليون اللي تيجي وكيشوف بانه تو ان سيت ويب كي كلير il y a des choses qui sont écrites، الا ما قراهمش هو اللي غلط، فهمتي. جا عندك مثلا في السبور تكنيك il te demande مثلا كيفاش ندير لهادي tu lui montres كاين مشكل ما تبقاش تكذب عليه تقولي لا حكا ما كاينش مشكل، سير شوف بلاصه شوف هادي سير شوف. حيت حنا كنتعاملوا مع لي كليون اون طون بحال دي بارتنير ديالنا، لانه ان كليون راه حاط عندك سي دوني، حاط عندك سا ميساجري، حاط عندك سا لي سون ايماج، فهمتيني. التعامل ديالك خصو يكون معاه اون طونك بارتنير اي اون طونك امباسادور، لانه هو il doit te recommander واحد اخرين. الا تعاملتي معاه خايب راه بيان سور il va te recommander من جهه اخرى، يقول لك لا هذا ما تخرجيو عنده هذا مي سي لا في. دونك او ميم طون بهذه الطريقه هذه كتلعب على اللون تيرم، يعني كاين شحال من واحد يعني كيقول غنضرب يدي دابا ولكن دغيا كيحبس ضرب عام شحال ضرب العام الثاني كاع وصافي دغيا غطاف. بيان سور ولي زيكزامبل راه كاينين بزاف. راه هو سي ان ستيل، فهمتي. سي ان ستيل
دونك ولاو لو ستيل ديالو. كاين اللي كيبغي ياخذ لو ماكسيموم في ان ماكسيموم دارجون ولا دو بينيفيس في واحد الوقيته ويمشي يدير حاجه اخرى. مي اللي كيبغي يدوم في لو مارشي وهذا راه il peut pas se permettre de faire de mauvaises pratiques ولا يخسر الناس ولا يدير مثلا دي براتيك كوميرسيال اللي ما مزيانينش ولا une mauvaise concurrence ولا فهمتي. on peut pas se permettre de faire ça. عفاكم ليا الله داخل كنهضروا على الاكسبيريونس ديال السيد دريس اللباط في الكوفوندر ديال اديكا ميديا. اديكا ميديا سوسيتي ماروكين كبيره بزاف ونجحات. سي دريس قلتي 17000 كليون حاليا عندكم؟ وي تبارك الله. فوالا تبارك الله 17000 اللهم بارك. يعني مكاينش معايا الا الفم دي كليون في وسط هاد لا كونكورونس ناسيونال اي انترناسيونال باش تنافس نتايا وتاخذ لابار ديالك مع غودادي مع يعني بلو هوستين ايتترا. يعني شي حاجه اللي كبيره بزاف وسوسيتي بيورمون ماروكين وكاينه جديده. سوسيتي كدير ليبرجمون كدير نون دومين السيكوريتي كلاود الميساجري الكترونيك ايتترا. دونك في هذا الدومين هذا فاش خدامه لا سوسيتي اديكا ميديا. سي دريس في الاخر كاين الاوبجيكتيف من لونتربرونيا في اخر المطاف. يعني درنا ستارت اب وي كنا ستارت اب فين بغينا نوصلوا شنو هي لا فيزيون اللي بغينا نرسموها حنايا. لان معنا شباب بزاف باغيين يبداو باغيين يديروا شي حاجه راسهم سوا دابا سوا من بعد. دونك كومون ديسيني هاد لا فيزيون هادي. باردون سي دريس. باردون وي دونك جا غير واحد لابيل في التليفون حيدتو. مرحبا. دونك سيتي بون هاد سي دريس ربما ما تسمعوكش مزيان. ما كنسمعكش سي دريس. باردون عفوا مرحبا Alors, مرحبا. la question elle est très philosophique. Donc, ça me rappelle واحد l'atelier كنا درناه مع un grand monsieur سميتو حسن شرف. C'était sur les grands questionnements de l'entrepreneur. Les questionnements, mais les questions que se pose l'entrepreneur, elles sont différentes suivant l'âge ديالو en tant qu'entrepreneur. ماشي كنقولوا l'âge ديالو en tant qu'être humain. اللي كتكون عندك سوسيتي عندها عام تكون عندك تساؤلات جداد. كيفاش كومون جو في بينيتري لو مارشي، كيفاش غادي نجيب لي كليون، كيفاش غادي نقضي على لا كونكورونس، كيفاش غناتاكي الناس اللي كاينين ديجا في لو مارشي. سي دريس ما بقيناش كنسمعوك مزيان وكنشوفوك مزيان. نقصات عندك لا كونيكسيون. داكور بلاتي جو سي با بوركوا. لا سي بون. جو بونس غير مع لابيل اللي كان جاني ربما مازال نشوف هكا. قبيله كانت مزيان. داكور ماشي. عافاكم واش كتسمعوا وكتشوفوا سي دريس مزيان؟ J'ai changé. Là, Ouais. Non, c'est la même مازال. chose. Bah, je sais pas. نكذبش عليك. تعاود دير ريكويست. تعاود دير ريكويست. D'accord. داكور انا نعاود ندخل سي دريس. داكور انا كتسمعوني عافاكم. انا نعاود ندخل سي دريس هو معنا.
انا كتسمعوني الصوت مزيان سيدريس؟ آه مرحبا، سي بون دابا مزيان. ياك تري بيان. سي ميو. مزيان. وي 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 بارفي. قلت لك سميتو لو كيستيونمون ديال لونتربرونور كيتبدل على حسب لاج ديالو اون طونك كونتربرونور. اونطون في كونتربرونور، الاول وي. قلت لك كيكون عندك كيستيون سامبل ديال اللي كيتسولهم كلشي، كيفاش غنمشي، كيفاش غنبدا نربح فلوس، كيفاش لو برودوي ديالي غنصاوبو، كيفاش بون دا كيستيون بدائيين ديال عند وي كلشي. دونك سي لو بي افا ديال هذا. ملي تدوز واحد 5 ولا 4 كيولي عندك كيستيون اخرين، كيفاش نكبر، كيفاش نبدا نبيع للناس اكثر، كيفاش نمشي لبلاد اخرى، كيفاش نربح اكثر. وهي غادا ملي كتزيد ثاني واحد 10 سنين اخرى ولا هذاك عندك كيستيون اخرين، تولي تقول باغ اكزومبل بون سا ديبون على الناس. تولي تقول لا هذا الشيء طلع ليا في راسي صافي، كتوصل للحد ديال واش ندوزها لواحد اخر، واش ما نبقاش باسكو في هذيك الوقيته ما كتبقاش انت عندك اليد اوبيراسيونيل في كل شيء وسط لونتربريز. بوتيتر لونتربريز ديالك كتكبر وكتولي كديليغي كل شيء بزاف د الناس، كتولي انت وي بحال ما كدير والو في هذيك لونتربريز، غير كتشوف غير الحوايج المهمين، لي شوز كي سون استراتيجيك، لي بارتناريا وهذا، فهمتيني. دونك هادو باغمي هاد لي كيستيونمون هي هذا السؤال اللي سولتيني نتايا، هو فين انا غادي، واشنو بغيت من هاد لونتربريز. حيت كاين مثلا اللي عنده ان اسبري بوهيميا، هذاك باغي غير يعيش، باغي غير ان بو دارجون باش يعيش وصافي، ماشي الهم ديالو هو يكبر، ولا الهم ديالو هو انه الشركه ديالو توصل لواحد المرتبه عالميه ولا شي حاجه، ولا هو باغي غير باش يعيش ان بتي بروجي يعيش منه ومراته ووليداته وهذا. داكوغ. كاين عاوتاني اللي كي بلو غورمون، اللي عنده فيه الجوع اكثر، فهمتي، هو انه لا خصو ديما يدير حوايج جداد، ديما خصو يدير دي بروجي جداد، ديما خصو يدير مثلا ان بروفي كبير، فهمتي. دونك هذا سي ما نقدرش نقول لك نعطيك اون ريبونس اونيك كي بو ساتيسفير تو الموند، راه سويفون لا بيرسوناليتي ديال كل واحد. انه هذاك اللي كيكون مثلا عنده لومبيسيون بزاف، ولا كما قال نسميو الجوع، باسكو ستيف جوبز سماه الجوع فهمتي، اللي عنده الجوع انه يخدم مزيان وهذا، هذاك ليكستريم ديالو هو هذاك اللي كيدير نيمبورط كوا بوغ لارجون، يقدر يمشي حتى للحوايج يوصل حتى للحوايج خايبين غير باش يربح. داك علاش قلت لك قبيله سي كيستيون دو ستيل، كيستيون دو فيزيون. اذا كانت لا فيزيون ديالك هو انك يكون عندك ان نو، هذيك راه غتبقى في شركه واحده حياتك كلها. كان عندك الغرض ديالك هو انك تبني وتبيع، تبني وتبيع، تبني وتبيع، هذيك راه في حياتك كلها غادي دير واحد 10 شركات ولا 20 شركه، ولكن انت واحده فيهم في الاخر ما تبقى ديالك. تقدر تربح فلوس بزاف، تقدر ما تربحش، فهمتي. كله الفيزيون ديالك، كله لا فيزيون. كاين اللي باغي غير يعيش، كاين اللي باغي يربح مزيان باش يعيش مزيان لواحد لا ليميت، لانه على حسب لي واحد ليتود كانت دارت راه اودسو ديال 75,000 دولار في الشهر، راه ما كتبقى عندك حتى شي امبيزيون فوق من داكشي اللي كاين فوق الارض فهمتي. دونك كاين اللي ملي حيت ملي كتفوتها كتولي في حوايج خايبين، كتولي تحقق الذات ديالك، راه خاصك شي حوايج اكسترا اوردينير ما عرفتش منين غتجيبو، فهمتي. غتولي في الاكستريم هذيك الساعه ما تبقى حتى ما تبقى عندك لا دين لا مله، فهمتي، كتبقى غادي دونك تيسميو الستيل ديال كل واحد وصافي، فهمتي. السي إدريس، بقات لنا تقريبا 5 دقائق. الوقت داز دغيا، وي داز دغيا. بحال ما دوينا على والو، فهمتي. لا لا، تبارك الله استفدنا بزاف صراحه. اللايف كان تري ريش، وبغينا في هاد 5 دقائق معنا دي جون، اه بغينا تصدق علينا بالاكسبيريونس ديالك. بحالاش يعني حنا نلقاوها واجده. بحالاش يعني انت ضربتي تماره، كان عندك دي هو دي با، بغينا نلقاو واجده في ان مو اون فراز جو سي با. واش غنقول لك، شوف انا كاين باش واحد، غتنصح. شوف كاين واحد كاين جوج حوايج، جوج حوايج اللي جوج دو سيتاسيون، اللي غنقولها. كاين
كاين الاولى هي باسكو دابا حنا كنهضروا بالعربيه كيقول لك لونتربرونور هو داك الانسان اللي كيتلاح من فوق الجبل وكيبني الجناوح ديالو وهو نازل، يعني كيشدو كيتلاح. الا بقى الواحد جالس وخايف وكيقول لا ويحسب لها 100 حساب، راه يلقى 100 واحد ديال الاخرين سبقوه ومشى بحال. فهمتيني؟ هذا هي لا ديفينيسيون اكزاكت ديال لونتربرونور، هو اللي كيشد وكيتلاح. فهمتي؟ لا دوزيام سيتاسيون هذه بالعربيه، يعني راه كيقول لك الماء يثقب الصخر ليس بقوه الاندفاع ولكن بمتابعه السقوط. هذه انا راه كاتبه عندي ديما كنشوفها، راه الا ما بقيتيش غادي كتقب في هذيك الحجره ما عمرها ما غتقول انا غنجيب الجهد وغنضربها، غتضرب راسك غادي تطيح بالدم. ولكن الا بقيتي غادي باق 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 راه صافي. فهمتيني؟ كتبقى غادي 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 بشويه بشويه، كما كيقول الفرنساويين دوسمون مي سيغمون. هذه راه كاينه ملي كتمشي بشويه وغادي. بحال واحد المثال تيقولوا، ما عرفتش كتعرف اسماعيل الحسيني ولا لا. كاين واحد المثال كيقولوا هو ديما تيقول لك هو عنده واحد واحد الطريقه ديال التفكير مي زوينه. تيقول لك لونتربرونور الا بحال خصو يتم غادي بحال طرزان شحال هذا فاش كنا كنشوفوا حنا اش كيدير، كيمشي من ان ليان الوحده لوحده، ولكن راه ملي كيمشي لوحده راه ما كيطلقش اللي اللورانيه، راه حتى كيشد الثانيه عاد كيطلق الاولى وكيشد الاخرى عاد كيطلق الاخرى، هو غادي. فهمتيني؟ دونك راه هي هذه، راه ما كتم غادي كتقاد الخطوه الاولى كدير، كتقاد الثانيه كديرها، وكتقاد الثالثه وكديرها وغادي. واحد قال لي لماذا لا اله الا الله في الموقع الالكتروني؟ قول لي هو علاش بغيتي هذه وحده بلاتي نشوف باش ما نقول باش ما نسماوش كنقولوا ما عرفتش الت ما عرفناش ولد ولا بنت. المهم هذاك اللي ما كيعرفش لي سيت ويب ديالنا، حنايا لي سيت ويب ديالنا كاملين من نهار بدينا اول سيت ويب صوبناه درنا ليه واحد لو فوتر لتحت اللي بقى هو كيتعاود. الا دخلتي لي سيت ويب ديالنا من نهار بدينا ديما فيهم داك لو ميم فوتر لتحت فيه دي كود عارفينهم احنا، وهذيك لا اله الا الله محمد رسول الله ديما كاينه تحت. وملي وإلا حليتي الكود ديال لو سيت غتلقى بسم الله الرحمن الرحيم هي الفوقانيه. بون هذاك اخويا شغلي هذاك مالك هادشي اللي كاين حياتي هذيك. لا باسكو علاش حيت حنا عندنا هويه. فهمتي؟ اون بو ترافايي في لا تكنولوجي ونهار كله حنا كنهضروا بالفرنساويه، ونهار كله حنا كنتعاملوا مع دي فورنيسور اون اونغلي وهذا، ولكن كتبقى عندنا حنايا حنا عندنا واحد الهويه ديالنا اننا مغاربه مسلمين عرب، خاصنا نحافظوا عليها. فهمتيني؟ الا شتي دابا هذا اللايف كله راه ما بغينا نهضروا لا بالفرونسي لا باونغلي، راه بقينا كنهضروا بالدارجه ديالنا باش نتواصلوا مع بعضياتنا. حنا مجموعين عائله ناشطين فرحانين مع بعضياتنا. تبارك الله عليك اسيدي، تبارك الله عليك. وما سخيناش، وكيف ما قالوا الاخوه والاخوات قال لك راهم ما سخاوش. تبارك الله عليك الصراحه. ولكن شكرا بزاف انت هو المدير السي شوقي اللي بغيتي ديرو منكم كتعلموا السي ادريس الله يجازيك بخير. صراحه الله يبتي تخي ريش، استفدنا معك بزاف و دي زورينتاسيون كبيره عطيتينا. نتمنى ان شاء الله غنسيفي اللايف، غنخليه مسيفي ونحطو في اليوتيوب ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله يجيو ناس اخرين يستافدوا منه. داكوغ. او جو بغيت نزيد حاجه اخرى، سي يا دي جون اللي عندهم دي كيستيون وبغاو يعاودوا يزيدوا يطرحوهم عليا مرحبا، باسكو جي في بزاف ديال لي كيستيون دازو ما جاوبناش عليهم. دونك الا كانت شي حاجه سوا هنا سوا فيسبوك سوا هذا، انا راه سؤال السي ادريس راه كتعرفوا ادريس اللباط، هذه سميتو اديكامي ديال لا سوسيتي. فوالا مرحبا. شكرا سي ادريس بزاف، بارك الله فيك والله يمسيك على خير، وشكرا. ولينا موعد نهار اخر ان شاء الله. مرحبا. شكرا بزاف، بارك الله عليك. ميرسي بوك. يمسيك على خير.